عليكم. السلام ورحمة الله. اهلا. أهلا. واش راك؟ لاباس. لاباس؟ الحمد لله. الحمد لله بخير. هايا. الحمد لله. لاباس. راني جيتك زيارة اليوم الجمعة في المستشفى. اليوم راني في المستشفى الجيلاني بنعامه، الولاية المنتدبه قصر شلاله. اليوم الجمعة حبيت ندير زيارة للمرضى. دخلت عند هذا المريض، شو يقول لك؟ غليزان. من ولاية غليزان. واه. الله يبارك ما شاء الله، راه عندنا زيارة من ولاية غليزان في قصر شلاله. اهلا وسهلا بك. واه، وراني مريض. مريض، الله يشفيك. وشو ما اللقب تاعك الاسم؟ بن معمر عبد القادر. بن معمر عبد القادر، بن معمر عبد القادر من ولاية غليزان. غليزان واه. وش ضرك؟ راني مرارة، كلاوي، كلشي، الحجرة في ال tuyau. عندك حجره في ال tuyau؟ oui. وش ما درت قبل؟ كش ما عندك اعانه عاونوك؟ كش ما عندكش لاباس؟ مازال راني نقول يعاونوني في وجه ربي. يعاونوك، عندك عملية؟ واه. شحال هذه العملية قالوا لك دير؟ ما نشحال شحال. مازال ما قالولكش المبلغ تاعها؟ المبلغ تاعها ماشي شحال. ديرها عند privé برا ولا في الصح؟ عاد privé. ديرها عند privé عملية برا. واه. أنا ما عندكش باش دير؟ ما عنديش ما ندير. صح، اخوكم عبد القادر بالعمري، بالعمري. بن معمر عبد القادر. بن معمر عبد القادر. احنا نطالبوا المحسنين والرجال اصحاب الخير، اصحاب الجمعيات، الناس الزينة، ناس قصر الشلاله ولا ولاية غليزان. ها اخوكم عبد القادر في المستشفى هنا راه مريض. شحال عندك من يوم هنا؟ اليوم عندي 15 يوم. عنده 15 يوم في المستشفى. راه يطالب نداء المحسنين اصحاب الخير، الناس اللي باغي تصدق يجي المستشفى الجيلي اللي بنعامه، راه في قاعة الرجال، ما عندوش باش يدير العملية. ما عنديش قال ما ندير العملية. عاونوني، رفدوه. عاونوني في وجه ربي. ادوه اصحاب المحسنين، ادوه ال privé يدير عملية، راه عنده، فهمتوني؟ وما عندوش عاونوه ثاني كيما اصحاب اللي يجيو زيارة، كيش ما تعاونوه ثاني، زيارة في ماكله زينة، المعيشة زينة بين الانسان، راه انسان زوالي ما عندوش. ما عاونوه عندوش، ثاني لا. اصحاب الشلاله كيش ما يروحوا للسبيطار، كيما تعاونوه ثاني زيارة. كل انسان ما عنده قدر، عنده بالك دواء يشريه، عنده صراحة. عاونوا اخوكم، ربي يحفظكم ان شاء الله يا رب العالمين. والله ثاني انتم راكم تفرجوا فينا، يشفي مرضاكم ويرحم موتاكم وربي يزيد في مالكم. عاونوا المحسنين خوتكم وربي يحقق ان شاء الله. امين. شكرا. شكرا. شكرا، السلام عليكم. السلام عليكم. ما تزيد والو، كما تقول كلمة. سيد. صايب. واه. ربي يحفظك ان شاء الله يا ربي، وان شاء الله يعاونوك ان شاء الله توصل الناس المحسنين. المحسنين. وبارطاجوا خوتي، بارطاجوه في les groupes، ربي يحفظكم. يقولوا عاونوني في وجه ربي برك ندير قولها العملية. لهم، عندك خزروا فيك، قول لهم عاونوني. عاونوني في وجه ربي بريح نروح لولادي. قول لهم باغي نروح لولادي وما عنديش. وما عنديش في وجه ربي. كيش ما عندك شهرية؟ ما عندي لا شهرين ولا عندي ربي سبحانه. قال لكم عندي ربي سبحانه، ما عندي لا شهرية لا عمل لا خدمة. لا خدمة. عاونوا اخوكم ربي يحفظكم ان شاء الله يا رب العالمين. امين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شكرا.